اكثر من 4000 واحد مبلي ميتادون، هو ما كيشبراشي. انا راه عندي جوج العواول وانا مرسي بالغبره. ما كيطيبش الدواء، شحال نتزمم انا. عندي ما عمري مرض مزمن. اما الناحية ديال الدواء ما كاينش الدواء. انا راه عندي جوج العواول وانا مرسي بالغبره. واش غنمشي، واش نعطينا هاد العيال ياكلوا، واش غنطلع نجيب الغبرة؟ ومن 2015 وانا مزمم، خصني نستافد ضروري. واش ما حيتي العيال ولا الغبرة؟ انا خصني يعطيوني غير ميطادونه ديالي، ما طلبت شي حاجة من 2015 وانا مزمم. واش فهمتي؟ والعيل عاد خلق لي. واش انا مع الغبرة ولا مع؟ خصهم ضروري يعطيوني ميطادونه. هادشي اللي كنطلب انا، ما كنطلب حتى شي حاجة. خصني غير ميطادونه ديالي باش ما نزيد ندمر وندمر هاد العائلة هادي كاملة. انا الخاوه ديالي، انا مشكل واحد عندي، انا قطعت البلية وهادي، انا 10 سنين وانا مزمم في هاد الادمان، باقي ما جاتش النوبة ديالي. الطبيبة ما كايناش، النوبة ديالي باقا ما كايناش، وانا كنشريها مرة صاحبي كيدوقني، مرة هادي، مرة ما كانش براسي كنطلع نكمي، مرة هادي، وانا كنستنى النوبة ديالي، مرة كيديوني للحبس، مرة هادي. مشكل واحد عندي هو الميتادون. 2014 تزممت، هاد اليومين مشيت عندهم قال لك ديك الملف ديالك ضاع لك، غنعدلوا لك ملف، عدلوا لنا ملف جديد. دابا كيقول لك الطبيبة ما كايناش، اكثر من 3 سنين وانا كنجي كيقول لك الطبيبة ما كايناش. انا شوف ها هي باش نوريها لك، حق ما تشوفليش التصويره، لا حاسوا التصويره. ها هي دابا عاد شريتها، علاش غنشريها من 100 ريال؟ يعطوني الدواء، يعطوني الدواء ديالي، يعطيني الدواء ديالي. هذا اللي كنطلب غير ميتادون يعطيوها لي صافي. انا مدمر بها، انا كان 28 عام عيد الغابرة، والله العظيم 28 عام عيد بلية الغابرة، وباقي ما عطاونا حتى هما كاملين كيعرفوني. ميطادونا هما كيعطيوها الناس، كنعرف ندخل الدراري مزمه وما كيعطيو لهمش ميطادونا الدواء ديالهم. ما عرفناش دابا هاد الناس هادو شنو باغيين الناس. انا بيدي واحد منهم مبلي انا بهاد ميطادونا، ما كي عليا كيقول لي اجي تزمم وكذا، ما عنديش علاش نتزمم اخي، ما عنديش علاش نتزمم، ما كيعطيوش الدواء شحال نتزمم انا خلا. الاستبعاد مفعول هاد الميطادون هادي ما كاينش شي دواء اللي كيدور من ناحية المفعول ديالها، يعني جهديه مجهده. فهمتي كيفاش؟ حنا نهار اللي كنشربو مثلا انا مخرج اللي 100 ياك، نهار اللي كنشرب 30 اولا كنشرب 40 ما كيبقاش عندي ديك المفعول هذاك. فهمتي؟ كيجي عندي صاحبي كنعرفو، صاحبي يعني الصداقة وهادي، كنعرفو بانه هو مبلي مثلا بحال هذا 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 بحال هذا مبلي، كنشوف كيبقى رغبني الله يرحم بابك الله يرحم والديك، انا تو انا ما عنديش باش نشري الغابرة كذا فيا المونو وهذه هي. فهمتيني؟ عطيني شي حاجة الميطادونه، كنتحشم كنقول انا هاد la dose اللي كيعطيوني دمية راه نبعد منه شي حاجة نعطيلو، كنصدق كنعطيه مثلا 30 ولا 40 وانا كنشرب غير 60. فهمتي؟ ديك 60 ما كيخدمنيش. اش كنعمل انا؟ كنمشي عند الدكتور باش زعما نقلل مع الميطادون، كنقول انا شحال غنبقى ماشي في هاد الميطادون مثلا، هي باش يتبع معاك. كنقول له انا كنشرب 100 وهذه هي، ونهار اللي كنشرب 60 ما كنعمل لي والو كيفاش. حتى الدكتورة اللي كتتابع عندنا كاينه هنا في ما كايناش. هذا القطب الاجتماعي ما مخلي مجهود وكتسمى معنا. انا قلت لك اي واحد كيستافد من لابادوره من الدوتشام كذا، فهمتي، كيمشيو الاوراق التعريف كيخرجوا مع بنادم باسابورتي، المسائل مضبوط، الدواء كيشريوها من بنادم. دابا الحبيب غير باش نوضحوا، دابا من ناحية المركز الطبي الادمان، من ناحية ديال اللباس، من ناحية ديال الدوش، كاين القطب الاجتماعي وكاين القطب الطبي. القطب الاجتماعي فهو كتسمى قلت لك قايم بالدور ديالو، كيعملوا اكثر من مجهودهم باش يوصلوا لنا ديك المسائل. بالحق القطب الطبي ما كاين ني طبيبه كتسمى اجتماعية ولا كتسمى بيروس خاويين، كاين تماك اللي كيفرقوا الدواء الميطادون، وجابوا الطبيب من الوزارة ولا ما نعرف كيقولوا ديالهم اللي كان خدام كتسمى هنا، يطلع لماريوكا كنمشيو عنده يخرج لنا الدواء، كيقول لنا ما كنخرجش انا الدواء هذا للراس، يعني ما كيخرجش هذا الدواء للناس، كيقول لهم ما كنخرجش هذا الدواء هذايا، كيعطي غير الدواء ديك ماريوكا ديك اللي، وكيقول لنا مشيو خرجوا l'ordonnance ديال الفلوس 200 درهم ولا ب 300 درهم كتخرج. كنستناو سجلنا هيدا يقول لك استنى، باقي ما حنا كنستنى، ما كيعطيوناش الدواء ديالنا، باقي ميطادونا هيدا باقي ما كنشبروهاش. مبليين هيدا كتساعة ساعة كتحافنا ما يدبر ما كتجبراش، غا مع بعضكم هيدا، مع بعضنا هيدا كنعمل هيدا كنمشي نكمي، لازم كتجبر هيدا ساعة ساعة الدراري كديباني بعض، الحق ساعة ساعة ما كتجبر الدنيا والو، كتجبر هيدا. pharmacie عاود كيديو لنا الدواء، ما عرفناش هادشي واش سيدنا هادشي متفقوا لنا الحقوق ديالنا ولا خصنا غير ميطادون. ملي كنهضروا معاهم كيقول لك الطبيبة باقي ما جاتش. دابا اكثر من 4000 واحد، اكثر من 4000 واحد مبلي. مبلي ميتادون هو ما كيشبراش. شبروها الدراري قدامي قلالين حنا تخلص عليهم. وانا وخاي وهادي بزاف كلشي مبلي. مرة صاحبي كنحشم وكيعطيني، مرة كنشريها، مرة كنشبر الغابة. هذا هو المشكل اللي عندي اخواتي. وفاش ما يكون عندك تدرهم؟ تدرهم كنمشي عند شي صاحبي كنحشمو كاع وكيديبانيني. مع بعضكم؟ مع بعضنا بحال خوت صافي. هذا كيعاون هادو ما كيتعاملوا معنا وكندوشوا وكنصابنوا الحوايج ديالنا. خوت سوا عندنا مشكل ميتادون هو اللي عندنا. ما كيسقسيوكش كيفاش كتحس، باش كتشعر ملي كتنعس، ما كدا، ما عرفتش شنو، ما عرفتش شنو، ما عرفتش شنو. هضر على الميتادون. اجي نعطيكم واحد دقيقة. كنمشي عند الدكتور كنقول له انا خصني شي دواء اللي زعما شي دواء يكون بحال تقريبا ميتادون، نقربوا يعني نطيحوا من هاد la dose هذا. مثلا 100 نبقى نشرب غير 60، ديك 40 نبقى نعطيها لواحد اخر، نمشي نبيعها له مثلا، نبيعها له كاع، نبيعها له ولا نصدق عليه ولا هادي ولا هادي ولا هادي. كنمشي كنخلص باستيات كنشربهم كنخلطهم مع هاد الميتادون، فهمتي كيف؟ ملي كنبقى نشربهم نهار اللي كنصبر 100 كيبقى لي كيجي عندي شي واحد كيقول لي الله يرحم يماك ديبانوني ولا هادي، عاود كنديباني، كنتعاونوا مع بعضياتنا. اذا غير مدمنين نقدروا شي نبيعوا التلاميذ ولا الطلبة ولا شي ما كتعرفوا شي ولا هادي راه يديو انكم عارفين. انا خيطيونا الدواء ديالنا صاحبي، يعطيونا الدواء ديالنا صافي. الطبيبة ولا الطبيبة يجيبوا لنا الطبيبة ولا يشوفوا لنا الحال دهادشي هذا صافي. احسن ما نبقاو نكميو في الغابة، حنا مبليين اخاي. الدنيا كحلة عليك، عاود كتبان لك، عاود ترجع لك ميت. دوك على البلية ديالك لان ما كاينش واحد الاهتمام. ما كاينش. اما من ناحية المعاملة عندهم هنا الدراري عاملين لهم لابادورات الدوتشا. اما الناحية ديال الدواء ما كاينش الدواء. ملي كنخرجوا حنايا كنمشيو نسعاو ديك الفلوس ولا ندبروهم باش نخرجوا الدواء ديالنا اللي كتسمى سيدنا عامل هاد المركز هذا كامل باش نستافدوا من هاد الدواء هذا. ولا قال لك ما كيعدلوهاش. ملي كنجيبوا ب 300 درهم واحد pharmacien اللي كتعطيه في تطوان اكثر من 150 pharmacien واقيلا كاينه في تطوان والجهة هذا. Pharmacien الشفاء كتستف بنادم في 8 الصباح كيبقى يزبل بنادم ساعة كيبقى يستف بنادم برجال الشرطة والناس بوبريه مازال غير مورا الدواء ديالها. هذا نعلم كذا هذه كتسمى بزاف د الناس. انا عندي الخدمة ديالي جوج المرات وانايا كنتعرض كتسمى نخرج من الخدمة على ديك عبد الله كيخليني من 8 الصباح حتى 9:30 10 وكيقول لي رجع مورا الدواء بالجوج، واش فهمت؟ وكنشرب الدواء، كنشرب جوج الانواع الدواء بشكل، كيعطيني جوج الانواع ثلاثة الدواء بشكل، الدرع مني خصني نديو. يعني كتسمى كنشربوا نوع معين من الدواء ديال الراس يا نوردازيا كيعطينا هو كتسمى كساناكس سي دواء بعيد على الدواء اللي كنشربوه، فهمتي المنظر؟ يعني بحال اللي كيخرج واحد والناس كتشكى كتقول لنا مشي pharmacie، يعني كل واحد عنده الحومه ديالو العلوان في la carte ديالو يمشي. هادشي اللي بغيت نوصل ديك pharmacien زعما يفترشوا الناس اللي كيشربوا الدواء على فارماسيات كاملين ما كاين اللي كثر. والفيله بحال ما هنا كيلومتر كتسمى اكثر من 500 المتر في الفيلة، اللهم هذا منكر كتسمى.